السلام عليكم خوتي خواتاتي، أزول فلاون مرة et bonjour tout le monde. ان شاء الله تكون بخير، وهاد la vidéo ان شاء الله الجديدة هادية تلقاكم بكل صحة وعافية ان شاء الله. Donc voilà، هادية يعني كما قلنا c'est un nouveau vidéo، يعني فيديو جديد اللي ان شاء الله ولا كتب ربي حبينا نزيدو نتعلمو كريسي رقم 2 اللي هاد الخطرة يجيكم في طبع رمل مايا ان شاء الله. Donc هاد السلسلة تاع les vidéos اللي كنا déjà تعلمنا توشيت نوبة السلطان، وبعد زدنا كملنا l'enchaînement بكريسي حسين ولا كريسي غريب، bien sûr، parce que il faut pas يعني صحاب الشعبي des fois يمدو سميه وصحاب l'académie des fois عندهم سميه، ولكن الشغل هو هو، يعني ما يتبدلش. ودرنا انصرافيه ليالي. اليوم نتعلموا ان شاء الله هذا الكريسي رمل مايا، نتعلموه نلعبوه لكم ان شاء الله، نعاودو نيبلوشيوه، نلعبوه بالعقل، ومن بعد نوري لكم l'astuce، parce que كاين واحد الحيلة كيفاش تنتقل من طبع الحسين لطبع الرمل مايا. Donc هذيك الحيلة هذيك يعني ماشي حاجة كبيرة وكاع، parce que الى si vous avez remarqué، كي كنا نلعبوا انصرافيه ليالي كنا الخاتمة تاعو يعني نختموه في نوطه اللي هي ال ré، ولكن لو كان تختم في نوطه ال ré تعاود تكمل في le même طبع، يعني ما عندك وين تروح. باش تكون عندك une astuce باش تعاود تروح للرمل مايا، on est obligé باش النوطه الاخرانية اللي نلعبوها في هذاك الانصراف هي le mi، le mi اللي تعطينا directement le chemin، يعني تعطينا الطريق باش نديرو هاد الكريسي رمل مايا. Donc بسم الله وعلى بركة الله، خوتي ما تبخلوناش بال partage، ولا شفتوا باللي رانا نفيدوكم بهاد les vidéos كاع بارطاجيو باش تعمل فايده، كاين واحد اخرين ماذا بهم يزيدوا يشوفوا ويزيدوا يتعلموا. Donc voilà، هذا انصراف رمل المايا، كريسي انصراف رمل المايا، نلعبوا لكم normal ومن بعد ان شاء الله ولا كتب ربي نيبلوشيوه. بسم الله. شفتوه يعني هو غير صغير، و même temps كيما جرت العادة à chaque fois عندكم مقطع موسيقي صغير اللي يتعاود زوج خطرات. Voilà، donc باش نبداو نيبلوشيوه ونلعبوه لكم غير بالعقل، قلنا يبدا من ال do، ال do تجي لهنايا تبدا تبدا القول في الانصراف ديالك. دركا هاي ليك راني لعبت لكم بالعقل و même temps يعني ال tempo حبطنا vraiment ال tempo، يعني السرعه، باش تشوفوه وكاع. دركا نعطي لكم une astuce كيفاش كي تكونوا في طبع الحسين وحبيتو تعاودوا تولوا للطبع هذا من المايه. عاودوا وليو la vidéo تاع انصراف يا ليالي اللي مخدوم في طبع الحسين académique وطبع الغريب الشعبي. تعاودوا تولوا لهاد الانصراف. Qu'est-ce que vous allez remarquer؟ رايحين ترجعوا بالكم باللي الانصراف كي نكمل الانصراف تاعي يخلص على النوطة الري، يعني يخلص في الري. دوك نلعبوا لكم تشوفوه، نعطي لكم غير la fin اللي تقول فيها واذا وفت المنى، واذا وفت المنى غفل الدهر والرقيب. هاو الري عاود، وإذا وفت المنى غفل الدهر والرقيب. رانا يخلص على النوطة، يعني هو الري. كي نكملوه على الري on n'a pas le choix، on est obligé باش نونشينيو حاجة يعني في طبع الحسين، انصراف يعني واحد اخر. زعما نحبو نقولو هذا الشراب، حاجة في طبع الحسين يعني académique، ولا في طبع الغريب، يعني في الموسيقى الشعبية. ولكن باش تقدروا l'astuce يعني pour enchaîner الانصراف هذا من المايه، باش تقدروا تونشينيوه مع la fin تاع الانصراف يا ليالي، كيفاش ديروا؟ لازم تكمل على نوطه تاع المي. درك تشوفوا كيفاش تجي. واذا وفات المنى غفل الدهر والرقيب، وإذا وفات المنى غفل الدهر والرقيب. هاوليك المي خاوتي، شتوف كملنا في المي. وعلاش؟ باش نونشينيو directement. هذه هي l'astuce خاوتي، نعاودها لكم. وإذا وافت المنى غفل الدار والرقيب. Voilà خاوتي، donc هذا ان شاء الله كان كريسي رمل مايا. زائد l'astuce ديالو، يعني كيفاش تنتقل يعني من الحسين لرمل مايا. يعني دوكا هذا enchaînement، ان شاء الله تعلموا هذا وقولوا لي ان شاء الله في les messages ديالكم، que ce soit في الفيسبوك ولا ب les messages privés، كيما راكم تما موالفين. يعني انا يجوني بزاف les messages privés يعني على الفيسبوك que يعني des commentaires وكذا. Les commentaires رايحة غير يعطيك الصحه، الله يبارك، كذا، و les messages راكم تبعتوهم لي pratiquement privé. راني وريت لكم كيفاش تلعبوا كريسي انسيرا فرم المايا و l'astuce comment il y a هاد l'enchaînement. Voilà خاوتي، بارك الله فيكم à l'avance، à une prochaine vidéo ان شاء الله. وقولوا لي واش من انصراف حبيتو تتعلموه في هذا الطبع تاع رمل المايا. ايا السلام عليكم، à bientôt ان شاء الله، سلام.